السلام عليكم، كيف الحال؟ ça va؟ كلشي بخير، tranquille، هاني. so اليوم بغينا ندوي على الحياة الفرديه، غنرجعو ندوي شوية على العزوبيه وعلاش بنادم vraiment دراع معلم وغماس وغراق وعجباتو العزوبيه واختار يكون عازب. so كلمة ديال عازب، فهمتيني، يجي من العز، فهمتيني، والعز بيكم اودي العزاب، فهمتيني، وتحية للعازبات تا هما bien sûr. so خص تعرف ان كلمة عازب هما كيقولوا لك في البرمجة العزري هو العزري. so هاد العزري الصاط، فهمتيني، انك راه باقي، فهمتي، عزري هو العزري، والعازب غيبقى عازب ويبقى عزري. الا بقى ديك اللعبة عرف راسو انه جائزه، فهمتي ال plan؟ علاش بنادم ديك اللعبة اختار انه يبقى عازب؟ حيت شاف vraiment في العزوبيه كاين واحد الراحة نفسيه، حيت l'engagement اللي كاين في الزواج هو ماشي engagement صحي، هو engagement، فهمتيني، كيخليك vraiment تدخل في واحد الالتزامات اللي انت كتنسى فيهم راسك، كتنسى انت اشنو غادي دير في هذه الحياه، كتنسى les objectifs ديالك. كيقول لك لا، راه كاينه واحد التويشيه، راه غتعاون حتى وياها vraiment على اللعيبات وكذا. وهادي الراجل اللي كيكون ديك اللعبه، فهمتيني، عارف راسو انه خدمته فيها شي حوايج وفيها شي لعيبات، ما كيبغيش شي وحده vraiment تثقلو. خص تعرف ان vraiment انك الا دخلتي شي لعيبة راه الزواج غيتقلك اصديقي، كون على يقين، حيت انت سولو. هذا المنظر اللي كتشوف دابا كاين عندي في المرايه، انت سولو تمشي في اي وقيته، في اي ظرفيه، وانت ديال راسك. ملي كتكون معاك التويشيه vraiment كضرب حساب شحال من لعيبه، فهمتي؟ داكشي علاش كنقول لك انت ملي كتكون ديال راسك خفيف كتكون ساهل تنقز الحواجز وساهل vraiment تعفط وتجري مزيان. كيكون واحد غادي معاك ماشي ما غاديش معاك في نفس ال rythme وما غاديش معاك في نفس ال vitesse، راه غيتقلك. la plupart ديال هاد الزواجات اللي باعت بالفشل، الناس vraiment فاش طلق وكدا وبغى يريكيبيري حياته لقى راسو vraiment تقلو وعنكشو ليه الحياه. علاش la plupart vraiment ما بغاش يدخل دابا في شي لعيبات؟ حيت شاف ان l'engagement كيعرقل لك المسار وكتعنكش عندك الحياة بالرجوله، حيت داكشي اللي كنتي كدير انت راه خصك normalement تبقى دير داكشي اللي كدير، هذوك الهوايات اللي كنتي كدير، داكشي كامل كنتي كدير خصك تبقى ديرو. ولكن ملي كتلقى بنادم ولا l'entourage اللي كيكون معاك هو اصلا كيبيكي عليك في كل موضوع وفي كل نقاش على انه vraiment يجبد منك البيطه اللي فيك، خص تعرف شنو هو البيطه. البيطه هو انك vraiment كتنسى داكشي ديالك انت وكتولي كتسمع هضره بنادم. البيطه اكثر شخص ودينا، اكثر شخص كيعطي ودنو للناس وكيبقى يقول لي زعما على اساس الناس فاهمين مصلحته، وماشي مصلحتهم هما مصلحتهم فيك انك vraiment تاخذ لهم واحد التويشيه، ولكن تمشي بالمعايير ديالهم وبالتوجه ديالهم اللي غيرد منك واحد الشخص اللي vraiment منضبط، فهمتيني، مؤدب، مهذب، لطيف كذا، فهمتي علاش البيطه بحال هكا داير التركيبة ديال البيطه؟ انه خصو يكون مطيع، فهمتيني، ما كيديرش الصداع، ما كيديرش قباحه، متنازل، متساهل. وحتى هذاك الاطار ديالك après راه كتولي vraiment كتنتازل على شي حوايج انت فيك انت، ما كتبقاش انت كما كنتي بالطبيعة ديالك. هذاك الشيء علاش الالفا الا كاع دخل الزواج كيدخل كما هو وما كيخليش وكيسمح حتى شي واحد يتدخل ليه في حياته. الا كاع تزوج كيقول لهم نتوما لي وانا هنا، وكيدخل بمعايير وكيكون سيدي ومولاي وناضي كندي ومقاد شغلو. هنايا صديقي تعرف نتايا الا دخلتي الزواج راه ما خصكش ديك اللعبة تقول اه صافي غنتزوج، لا، راه خصك تزوج وتبقى الفا، وما غيحاربوك انك تكون الفا، ما باغينكش تكون الفا، هما كيحاولوا كل صباح وكل نهار انهم يردوا منك بيطه. ولكن انت الا كنتي vraiment alpha راه غتبان différent في التصرفات ديالك، في خدمتك، في الهيئة ديالك، في كيفاش انت. راه كاين متزوجين كتلقى واحد كتقول واش انت مزوج، كيقول لك اه مزوج، كنقول لك راه حيت انا، فهمتي، غادي بداك الشيء ديالي انا alpha man، فهمتيني، غادي بمعايير ديالي وماشي مطبقه زعما على ديك التويشيه، ولا غادي بمعايير ديالي. وهذا هو الراجل وهذا هو القائد وديال القوامة à la base. ولكن يا صديقي في العالم الاخر اللي كنعيشوا فيه، الا دخلتي للكراج وخرجوا منك العزل اللي فيك وردوك انك صافي خدتي واحد التويشيه، كيبغيو vraiment يقولك دوز من هنا، ما تدوزش من هنا، دير هادي، ما ديرش هادي، وداك الشيء اللي ما. هذاك الشيء اللي كيدير البيتا. الالفا لا، الالفا كيقول لهم حدكم تما كاين، سوا كيدير بزاف. الالفا عنده قانون والسيغما عنده قانون، البيتا وهادو كيطبق عليهم هادشي هذا، فهمتي ال plan؟ داكشي علاش انت دير قانون يحميك من هاد الناس هادو اللي هما اصلا كيدخلوا في حياتك الشخصية وما كيعرفوش الحدود ديالهم. و الا كنتي مرتاح في العزوبيه عرفتي انها مسلكك، بقى في العزوبيه. ولا عرفتي راسك انك ماشي ديال الزواج، راك ماشي ديال الزواج. ولا عرفتي راسك انك باغي vraiment دير شي حاجة وتخلي شي personne، شي ولد منك من الصلب ديالك، وكنتي عارف وعندك المقدرة في اطار من استطاع منكم الباء، وعندك الباء والتاء وكذا وناضي، كندوي على ناضي كناضي، فهمتيني؟ خبط الباكيط. ولكن الا ما كنتي زعما sit down، sit down، sit down، بقى عزري، فهمتيني؟ وما تاخذش شي وحده طاقة ذكوريه، عزري الدوار، فهمتيني؟ الانوثة يا صديقي، ثم الانوثه. الا كانت شي وحده vraiment غتعطيك واحد الاشراقه لحياتك، شي وحده كتشوف فيها vraiment الانوثه، اما la plupart دخلوا في طاقة ذكوريه يا صديقي. سواء ما كان في اطار العزوبيه والعزاب، وتحية للعزاب والعزيبات، peace.